اهلا بكم معانا بنكمل هنا اسئله الاملي examination. A 47-year-old alcoholic presents with a 24-hour history of severe epigastric pain radiating to the back. يعني alcoholic وجاي له epigastric pain جامد قوي radiating للباك. اول ما بنسمع كلمه radiating للباك مخي بيروح على pancreatitis، وهو alcoholic تمشي جدا ومعاه نوزيا وفوميتنج. epigastric tenderness and rigidity برضو كانوا موجودين، ده ماشي مع البنكرياتايتس. investigation show macrocytic anemia، ودي عامة هي ما هياش فيتشر للاكيوت بنكرياتايتس في حد ذاته لوحده، ولكن لو في الالكهوليك ده بيبقى recurrent acute attacks وفي some element of chronicity، فبيحصل ان البنكرياتيك انزيمز بتقل، اللي هي بتعمل كليفج للفيتامين بي 12 من الكارير بتاعه في الاكل، وبالتالي ما بيحصلوش كليفج منه ولا يمتص، فبيحصل لهم ماكروسيتيك انيميا عيانين البنكرياتايتس. اليوكوسايتوزس من نيكروزس اللي حصل في التيشو، واضح دي حاله سيفير واكيد في نيكروزس فرياكشن ليكوسايتس تعلى. هايبرجلايسيميا ممكن برضه نتيجه دامج في البنكرياس. برولونجد كلوتنج تايمز، دي طبعا ده ممكن تمشي مع ان هو الكوليك، فده متوقع برضو ان هو يكون associated liver disease معاها عامله prolongation للكلوتينج تايمز، او ان العيان داخل في دي اي سي من الاكيوت بانكرياتايتس disseminated intravascular coagulopathy، بتستهلك الكواجيليشن فاكتورز في حتت، يقوم يحصل bleeding في حتت تانية وتلاقي الكلوتينج تايمز prolonged. وات از المفروض دي كابيتال، معلش زي ما قلنا دي مش اسئلتي، انا بشتغل عليها بس مش اكتر. وات از ذا كوز اوف ذيس ابدومينال بين؟ طبعا هي حاله يعني مش ابندسايتس، دي الابيجاستريك بين رادياتنج للباك، دي تيبيكال اكيوت بانكرياتايتس واضحه من الهيستوري بتاع الالكول. ابيجاستريك بين رادياتنج للباك، الفيتشرز دي كلها تمشي مع حاله acute pancreatitis on top of maybe chronic case او recurrent acute attacks في alcoholic. ودي شكل حاله الاكيوت، شايفينه اوديمتس ازاي البنكرياس اهو، ادي البنكرياس ده النورمال، شايفينه النورمال يعني حاجه بالمسطره يترسم كده اللاين بتاعه، شايفين فيج هنا اهوت اللاين بتاعتها هيموراجيك بنكرياتايتس واضحه محترمه ها في الراديولوجي مبينها السي تي حاجه بتنطق هنا اهوت. تعالوا شوفوا دي، ادي ده النورمال، شايفينه شكله بقى ميغا كده اهوت من الهيموراجيس والايديما والكذا مكان البنكرياس بعد ما كان الشكل النورمال بتاعه كده، فدي حاله اكيوت بنكرياتايتس. 75 years old man develops bleeding per rectum and presents with blood pressure of 90/60. يعني واحد عنده 75 سنة جاي له bleeding per rectum وبريزنس ببلاد بريشر 90/60، يعني في نوع من الشوك داخل فيها، and heart rate 120 beats per minute. ده bleeding يعني محترم يعني. His vital signs improved slightly with crystalloid and packed red cells، يعني ادينا له crystalloid packed red cells وتحسن شوية. Which of the following is considered the most appropriate next step in the management؟ شوفوا يا جماعة، والله لما يبقى فيه bleeding في الريكتم في عيان زي ده مهم جدا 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 ان الواحد يعمل له كولونوسكوبي، ويفضل كمان معاه upper GIT endoscopy كمان والكولونوسكوبي مع بعض في نفس المرة. ده اي بي سيز، يعني ان احنا بس نتشيك البليدرز دي جايه منين، وممكن يتعمل بروسيديورز للايجيشن ليها او كده، او الجراح يتصرف، لكن بدايه الامر ان انا مش هستنى راديو اكتيف ليبل ار بي سيز، مش هي دي البدايه. كولونوسكوبي اشوف في ومعاها ابر جي اي تي برضو، عشان برضو نشوف حاصل في الجي اي تي اوفرول. السي تي على عيني وعلى راسي، بس مش هيجيب يعني بليدرز ولا انجيوماز ولا الحاجات الصغيره دي، ولا دايليتد فيسلز، مش هيوضح قوي الحاجات دي في السي تي. البيريم امنيا برضو ما توضحهاش قوي زي ان احنا نشوف بعيننا في اندوسكوبي وكولونوسكوبي، فده اساس في الابر جي اي تي اندوسكوبي وكولونوسكوبي من الحاجات الهامه جدا في اي بليدنج بالريكتم. طبعا اسباب البليدنج في الريكتم متنوعه، يعني من انال فيشر لهيمورويدز كونستيبيشن لكانسر لانفلاماتوري باول ديزيز لانجيوماز اللي دي
فزي ما بنقول ان الاندوسكوبي والكولونوسكوبي بيساعدوا جدا في تشخيص السبب، بالذات الانجيوماز دي من الحاجات اللي لازم نشوفها بعين. You are reviewing a 65-year-old in the renal clinic. He has been on hemodialysis for chronic kidney disease for the past 6 years. What is the most likely cause of death؟ معلش اللغة ما اعرفش انا متركبة ازاي الجمل دي، يعني مش قادر اتخيلها اصلا، لكن هو عاوز يقول what is the most likely cause of death، هيموت من العيان ده، بس مترجمها حرفي يعني. هيموت من في الاغلب العيان ده اللي هو عنده 65 سنه وعنده في دياليسيس وكرونيك كيدني ديزيز. طبعا كتير قوي هيفكروا في احتمالات كثيره، ولكن هو الحقيقه اشهر سبب عامه للديث في دول وفي غيرهم اسكيميك هارت ديزيز، وطبعا هنا معدل اكتر الكورونري في دول، فيعني الاحتمال اعلى. فهو الموست لايكلي كوز اوف ديث عيانين هيمودياليسيس وكرونيك رينال فيلير، وكل ده برغم حدوث هايبركاليميا، برغم كل القصص التانية، ولكن اسكيميك هارت ديزيز ستيل the number one cause في الديث عامة، وبتزيد احتمالاته في الكرونيك رينال فيلير، وبيحصل اكسلريتد ممكن كورونري ارت ديزيز كمان عندهم. ففي نهاية الأمر اسكيميك هارت ديزيز still the number one cause of death في السن ده أو أكبر. Which one of the following is the most important cause of jaundice presenting in the first 24 hours of life؟ طبعا هو حاطط بريست ميلك، وحاطط prematurity، وحاطط physiologic jaundice. the most important فالموست important مش هتبقى الفسيولوجيك جوندس، يعني هي ممكن تبقى common بس مش most important. الموست important دي هتبقى حاجه زي هيموليتيك ديزيز اوف ذا نيو بورن، لان ده لازم اتصرف فيه سواء كان سببه كذا ولا كذا، لكن كونسبت هيموليتيك ديزيز اوف ذا نيو بورن على بعضه كده كونسبت مهم ولازم تدخل فيه. الحاجات التانية مش ذا موست امبورتنت، يعني ممكن تبقى مش بيتكلم على مين مور كومن، بيتكلم على الموست امبورتنت. فطبعا لسبب الجوندس في الفيرست 24 hours of life الموست امبورتنت هيموليتيك ديزيز اوف ذا نيو بورن زي الصورة كده. عندي هنا السؤال ده في حالة جيدة جدا الحقيقة. 29-year-old patient with a diagnosis of Crohn's disease undergoes an emergency laparotomy with adenolysis and multi-level small bowel resection. يعني عمل multi-level small bowel resection حالة Crohn's disease. Prior to surgery she mentioned her steroids and immunosuppression. كان ماشي على steroids وimmunosuppression. Several days post-operatively, a high-output small bowel fistula erupts through the midline laparotomy wound. حاصل high-output small bowel fistula، يعني معروف الكرونز من مشاكله الفيستولا، وبعد الجراحة كمان ففي فيستولا قوية يعني شغال. A water-soluble contrast study confirms الفيستولا دي في high jejunal fistula، يعني في بداية الجيجنم. What is the most appropriate nutritional regime؟ هنا النهارده ننسى طالما هي هاي في الجيجنم اي حاجه انترال نيوتريشن يعني تتاخد دي مالهاش قيمه، لانها تطلع من خلال الفيستولا مش هتعدي على الامعاء مش هتمتص. فهذه من الحالات بوزيشن بتاع الفيستولا في الهاي جيجنال البوزيشن دوت في بدايه الجيجنم، معناه اي اكل هيتاخد اورالي مش هيوصل للجيجنم مش هيمتص. فلا بد للاسف ان احنا هننتقل للتوتال بارنترال نيوتريشن لحد ما المشكله دي تتحل. فهذه الحاله حاله تيبيكال بتاع التوتال بارنترال نيوتريشن، لان دي هاي يعني هاي جيجنال فيستولا ما هياش لو. مثلا لو لور داون يبقى في شويه ابسوربشن هيتم، لا ده من البدايه يعني من البدايه كده زي ما بيقولوا، وبالتالي انت اي حاجه اورال مش هتمتص، فلا بد نعمل توتال بارنترال نيوتريشن. فانا كاتبها لكم هنا هاي اوتبوت سمول باول فيستولا نيدز توتال بارنترال نيوتريشن، لان البوزيشن بتاعها فيري هاي، فما فيش اي اكل هينزل هيمتص، كله هيعدي في الفيستولا وما فيش حاجه هتوصل الامعاء تمتصها. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.